أغلب السفاحين اللي اتكلمنا عنهم لحد دلوقتي كان ليهم دوافعهم البشعة، لكن كانت منطقية في بشاعتها. منهم اللي كانوا بينتقموا من أشخاص أو للميراث اللي كانوا هيكسبوا من ورا الضحية، ومنهم اللي ما ظهرتش دوافعه للقتل. لكن هل ممكن يوصل الشر بإن إنسان يقتل بدافع المتعة أو الشهرة؟ دي كانت دوافع السفاح اللي كتب في رسالة لقناة التلفزيون وقال فيها: كام قتيل لازم أقتله علشان يطلع لي اسم في الجرايد أو شوية اهتمام قومي. هنتكلم النهاردة عن دينيس ريدر أو BTK. واسمعني. سنة 1945 اتولد دينيس الابن الأكبر لويليام ريدر، وكانوا عيلة بسيطة في ولاية كانزاس. وبعد ما اتخرج دينيس من جامعة كانزاس سنة 1966 دخل الجيش في السلاح الجوي الأمريكي، وفي السبعينات اتجوز مراته بولا وخلفوا ولد وبنت. وبعد ما رجع من الجيش عاش في مدينة ويتشتا واشتغل أكتر من وظيفة مؤقتة زي بقال وعامل في مصنع تجميع أدوات وكمان في شركة طيران. وفي أوائل الثمانينات كان قائد للكشافة، وفي سنة 89 أصبح رئيس للمصلين في كنيسة المسيح اللوثرية. كانت حياته تقليدية زيه زي أي إنسان عادي، لكن للأسف كل ده كان واجهة قدام الناس أتقنها بشدة علشان يعيش حياتين عكس بعض. ومثال على كده إن الطفل البسيط كان بيعذب حيوانات وبيشنق كلاب وقطط في جراج البيت، والجندي الملتزم في الجيش كان بيتحرش بأي ست يقدر يهددها بسلاحه، وقائد الكشافة كان بيعلم الأطفال طرق ربط الحبل اللي كان بيستخدمها في ربط ضحاياه، وأخيراً رئيس المصلين في الكنيسة كان قاتل متسلسل. في الفترة ما بين سنة 74 لحد سنة 91 قتل دينيس 10 ضحايا كان معظمهم من الستات، وده لأنه كان بيشبع رغباته المنحرفة بتعذيبهم قبل قتلهم. وأثناء الفترة دي وقف قتل مرتين لما اتولد أطفاله، وده مش لأنه أب حنين، هو بس ما كانش بيلاقي وقت يراقب الضحية. وده لأن القتل عنده ما كانش بسيط أو عشوائي، بالعكس ده كان منظم وبخطوات معينة. في الأول بيتمشى حوالين الحي عشان يصطاد ضحية، وأول ما يلاقي ضحية مناسبة بيبدأ يراقبها عشان يعرف مواعيدها في البيت ومين عايش معاها، وبعدين يروح يشتري أدوات الجريمة أو زي ما سميها عدة الهجوم، ودي بتكون أحبال وشرايط لحام ومفكات وأدوات حرفية عشان يستخدمها في التعذيب. وبعدها يحط خطة للهجوم على البيت، وكان بيسميها زي العمليات العسكرية Project Lights Out أو Project Piano. وبعد ما بينفذ الخطة كان بيهدد الضحية بمسدس أو سكينة عشان يكونوا تحت سيطرته، وكان بيربطهم وبيعذبهم وبيقتلهم. وكانت الخطوة الأخيرة هي بصمته اللي حاول يتشهر بيها، وكان مستني الصحافة تتكلم عنها، لكن لما ما حصلش ده قرر هو يعملها بنفسه. في أكتوبر 74 كتب دينيس جواب مجهول فيه تفاصيل واحدة من جرايمه وفيه صور من مكان الجريمة، وسابه في كتاب عن الهندسة في المكتبة العامة، ومحدش لقاه غير سنة 78. وكان دايما بيبعت جوابات شبهها للقناة المحلية، وكان في الجوابات دي اقتراح أسامي شهرة لنفسه زي خناق ويتشتا أو الخانق وغيرها بنفس المعنى، لحد ما اقترح اسم BTK Killer اللي هي اختصار لباين تورتشر كيل، وكانت بتعبر عن خطوته الأخيرة في القتل، وكان ده فعلا الاسم اللي اتشهر بيه. وفي واحدة من جواباته كتب: لما الوحش بيدخل لعقلي مفيش طريقة أعرف، بس هو موجود ومش هيمشي. المفروض المجتمع يكون ممتن إن في طرق للي زيي إنهم يريحوا نفسهم في أحلام اليقظة عن الضحايا وهم بيتعذبوا، وإنهم ملكي. دي لعبة كبيرة ومعقدة يا صديقي. اللي بيلعب دور الوحش بيسجل عدد الضحايا ويبدأ يتابعهم وبيتحقق منهم، ويستنى في الضلمة ويستنى ويستنى، وممكن انت توقفه بس انا مقدرش. هو اختار الضحية الجاية خلاص.
استغلت الشرطة حب دينيس للشهرة وقررت تستدرجه بإنه يبعت رسائل أكتر لحد ما يغلط ويكشف عن نفسه. وفعلا في 16 فبراير 2005 بعت فلوبي ديسك لمحطة فوكس تي في، وكان عليه تفاصيل جريمة جديدة، وكان فاكر إنهم مش هيقدروا يتتبعوه منه. بس كشف تحليل الطب الشرعي إن الديسك تم استخدامه في كنيسة المسيح اللوثرية، وكان فيه إمضاء رقمي باسم دينيس. وببحث بسيط على الإنترنت اكتشفوا إن دينيس ريدر كان رئيس مجلس الكنيسة. في 25 فبراير 2005 تم القبض عليه ووجهت ليه اتهامات رسمية علشان يتحكم عليه ب10 أحكام بالسجن مدى الحياة، يعني مش هيخرج من السجن إلا في 26 فبراير سنة 2180، ده لو فضل عايش طبعا، وهو حاليا بيقضي عقوبته وعنده 76 سنة. ونقدر نقول إن قصة دينيس قصة بشعة من جوانب كتير، زي تخفيف الرموز الدينية أو الاجتماعية اللي بتكون ملجأ للشر عشان يداري بشاعته وسط الرموز الطاهرة، وكمان زي سعيه للشهرة من خلال القتل، ده غير إشباع رغباته المنحرفة بالقتل. وقصة بالبشاعة دي ألهمت ستيفن كينج في رواية جود ماريج اللي أصدرها على 3 أجزاء في 2010. وفي سنة 2016 نشرت أستاذة علم النفس الشرعي كاثرين رامسلاند كتاب باسم اعتراف قاتل متسلسل، القصة غير المروية لدينيس ريدر، وقالت فيه إنه قتل 11 ضحية مش 10، لكن ما أثبتتش ده. وفي سنة 2017 تم إصدار مسلسل دراما وجريمة من إنتاج نتفليكس باسم مايند هانتر، وبتعتمد إحدى شخصيات المسلسل ده على ريدر، وكانت معروفة باسم ADT Man. قولولنا حابين نتكلم عن مين الحلقة الجاية؟ شاركونا برأيكم في الكومنتس، واشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصل لكم كل جديد.